الفيديو رقم 5: الأسئلة الشائعة والروابط المفيدة وتفاصيل الاتصال. الشريحة رقم 1: أهلا ومرحبا بكم في الفيديو رقم 5 عن الأكل الصحي الخاص بسكر الحمل. في هذا الفيديو سنجيب على بعض الأسئلة المتداولة ونشارك روابط مفيدة للوصول إلى مزيد من المعلومات، ونقدم أحسن تفاصيل الاتصال بأخصائي التغذية لمرضى السكري. الشريحة رقم 2: فيما يلي قائمة بالأسئلة التي تم مناقشتها خلال هذا الفيديو. يمكنك أخذ دقيقة وإيقاف الفيديو مؤقتا لمعرفة الأسئلة الأكثر صلة بك. الشريحة رقم 3: نظرة عامة على الأسئلة. ما هي كمية الكربوهيدرات التي يجب أن أتناولها؟ إذا شعرت بالجوع بعد الوجبة فهل يجب أن أنتظر ساعتين على الأقل قبل أن أتناول شيء؟ ماذا أفعل إذا كان مستوى الجلوكوز في الدم بعد ساعتين من الوجبة أعلى من الهدف؟ مستويات الجلوكوز في الدم أثناء الصيام أعلى من الهدف، لكنني في المستوى المستهدف بعد ساعتين من تناول الوجبة المسائية في الليلة السابقة. كيف يمكن أن يكون هذا؟ أنا أتناول نفس الشيء الآن كما كنت أفعل قبل بضعة أسابيع، لكن قراءات الجلوكوز الدم بعد الوجبات أصبحت الآن أعلى مما كانت عليه من قبل. لماذا حدث هذا وماذا أفعل؟ ماذا عن المناسبات الخاصة؟ الشريحة رقم 4: لقد كنت أتناول عصير البرتقال طازج، نصحني به مع دواء الحديد، ماذا يجب أن أفعل؟ الشريحة رقم 5: من الشائع أن ينصح بتناول عصير برتقال طازج مع أدوية الحديد، وذلك لأن عصير البرتقال الطازج يحتوي على نسبة عالية من فيتامين سي، حيث يساعد الفيتامين سي على امتصاص مصادر الحديد من غير اللحومات في الجسم، ومع ذلك يمتص الجسم عصائر الفاكهة الطازجة بسرعة، مما يعني أن مستويات الجلوكوز في الدم يمكن أن تزيد بسرعة كبيرة، ويمكن أن ترتفع بشكل كبير. لذلك ننصح بتناول كوب صغير واحد فقط، 150 مل كحد أقصى، من عصير البرتقال الطازج يوميا، مما سيحد من تأثيره على مستويات الجلوكوز لديك. من الأفضل أيضا تناول ذلك مع الوجبة، لأن وجبتك ستساعد في إبطاء امتصاص العصير. بدلا من ذلك يمكنك اختيار مصادر أخرى لفيتامين سي للتناول مع دواء الحديد، بما في ذلك البطاطس أو جزء واحد من الفاكهة الغنية بفيتامين سي مثل البرتقال أو حفنة من الفراولة أو الكشمش الأسود. يمكن لبعض الأطعمة والمشروبات أن تقلل من امتصاص الحديد، ومن الأفضل عدم تناولها في نفس الوقت مع دواء الحديد الخاص بك. قد يؤثر تناول هذه الأدوية في غصون ساعتين من تناول الدواء على امتصاصه. يمكن أن تشمل الشاي والقهوة والحليب على سبيل المثال للحصر. الشريحة رقم 6: هل لا يزال بإمكاني تناول دواء يحتوي على السكر؟ الشريحة رقم 7: من المهم ألا تتوقف عن تناول أي دواء دون التحدث أولا إلى طبيبك أو فريق الرعاية الصحية. قد تحتوي بعض الأدوية على السكر، ولكن مقدار وتأثير ذلك على مستويات السكر في الدم لا يكاد يذكر، وبالتالي من الآمن الاستمرار في تناوله. يوجد في بعض الأحيان نسبة عالية من السكر في الأدوية في صورة سائلة مثل أدوية السعال أو المسهلات، ولكن غالبا ما تتوفر إصدارات خالية من السكر. لذلك يجب بك أن تسأل طبيبك أو الصيدلي عن أي أدوية موصوفة لك إذا كنت ترغب في الحصول على مزيد من المعلومات والنصائح. الشريحة رقم 8: هل من المقبول استخدام التوابل في الطبخ أو على المائدة؟ الشريحة رقم 9: الأعشاب والتوابل بما في ذلك الفلفل والملح لا تحتوي على كربوهيدرات، لذا فإن استخدامها لن يؤثر على مستويات الجلوكوز في الدم، ولكن من أجل الصحة العامة من المهم تجنب تناول الكثير من الملح في وجباتنا الغذائية. إذا كنت تستخدم صلصات مسبقة الصنع مثل صلصة الطماطم أو صلصة الكريمة من جرة، فقد تزيد من مستويات الجلوكوز لديك.
لأنها قد تحتوي على بعض الكربوهيدرات. لا تحتاج إلى تجنب هذه الصلصات، ولكن من الأفضل دائما اختيار خيارات السكر المخفض أو بدون سكر مضاف للتحكم في الجليكوز، وخيارات الدهون المخفضة أو الملح المخفض أو عدم إضافة الملح لفوائد صحية عامة. الشريحة رقم 10: هل يجب أن أشعر بالقلق إذا لم أتمكن من إدارة نمط الأكل المنتظم؟ الشريحة رقم 11: يعد اتباع نمط غذائي منتظم طريقة جيدة لتوفير إمدادات ثابتة من الطاقة لجسمك طوال اليوم. يمكن أن يكون مفيداً أيضاً في الحفاظ على استقرار مستويات الجلوكوز في الدم. ومع ذلك فأنت لست وحدك إذا وجدت أنه لا يمكن تحقيق ذلك دائما في فترة الحمل. قد يكون من الشائع أن يكون لديك شهية متغيرة أو أن تعاني من حالات مثل الارتجاع والغثيان والقيء. إذا كنت تعانين من مثل هذه الحالات فتأكدي من ذكر ذلك لممرضة التوليد أو الطبيب أو فريق مرض السكري، حيث قد يكون هناك المزيد من النصائح أو الأدوية التي يمكن أن تساعد في تخفيف الأعراض. الشريحة رقم 12: لقد رأيت بعض العناصر الخالية من السكر في محلات السوبر ماركت. هل هذه بدائل جيدة للإصدارات كاملة السكر؟ الشريحة رقم 13: في بعض الأحيان لأنه يعتمد الأمر على ما هو عليه الحال، بدلاً من إضافة السكر إلى المشروبات الساخنة أو الحبوب أو تناول المشروبات الغازية كاملة السكر، نقترح التبديل إلى استخدام المحليات الصناعية المتوفرة في شكل أقراص أو مسحوق، أو خيارات النظام الغذائي الخالية من السكر أو بدون خيارات. للمشروبات الغازية، إذا كنت ترغب في ذلك، نوع المحليات الصناعية الموجودة في هذه المنتجات تحتوي على سعرات حرارية قليلة أو لا تحتوي على سعرات حرارية، وتحتوي على القليل من الكربوهيدرات أو لا تحتوي على كربوهيدرات، مما يعني أنها لا تؤثر على مستويات الجلوكوز في الدم وتعتبر بدائل آمنة تماما. ومع ذلك لا ننصحك عموما بالحصول على منتجات مثل البسكويت الخالي من السكر أو الحلويات الخالية من السكر أو الشوكولاتة الخالية من السكر، هذا لأنهم يميلون إلى استخدام أنواع مختلفة من المحليات الصناعية التي نقترح تجنبها. على الرغم من أن هذه العناصر لا تحتوي على سكر مائدة، إلا أنها لا تزال تحتوي على كمية كبيرة من الدهون والسعرات الحرارية، وقد لا تزال تؤثر على مستويات الجلوكوز في الدم. يمكن أن يكون لتناول كميات كبيرة منها تأثير ملين، مما يسبب الانتفاخ وانتفاخ البطن والإسهال. الشريحة رقم 14: كنت بدينة قبل الحمل، هل يجب أن أحاول لإنقاص الوزن الآن؟ الشريحة رقم 15: الحصول على وزن صحي له فوائد صحية عديدة، لكن لا ينصح بفقدان الوزن أثناء الحمل. كما ننصح بشدة بعدم تجربة أي حمية غذائية أثناء الحمل. بدلاً من ذلك، من الأفضل اتباع النصائح الغذائية كما في الفيديو رقم 2 والفيديو رقم 3 حول كيفية تحقيق توازن جيد لنظامك الغذائي وتحسين التحكم في نسبة الجلوكوز في الدم. سيوفر هذا لك ولطفلك العناصر الغذائية التي تحتاجها أثناء الحمل، ويحافظ على صحتكما قدر الإمكان. إذا كنت ترغب في إنقاص وزنك بعد ولادة طفلك، فإن NHS غلاسكو الكبرى وكلايد لديها مجموعة من الخدمات التي يمكن أن تدعمك في رحلة إنقاص الوزن. إذا كان مؤشر كتلة جسمك أكثر من 25 في بداية الحمل الحالي، فسيتم الاتصال بك في حوالي 6 أشهر بعد ولادة طفلك لتقديم دعم التحكم في الوزن. الشريحة رقم 16: لقد سمعت أن الكربوهيدرات تسبب السمنة وليست مفيدة لمرضى السكري، هل يجب أن أتجنبهم؟ الشريحة رقم 17: يشعر بعض الناس بالقلق من أن الكربوهيدرات تؤدي إلى التسمين، ولكن بالنسبة للجرام مقابل الجرام فهي تحتوي على أقل من نصف كمية السعرات الحرارية الموجودة في الدهون الموجودة في النظام الغذائي.
تعتبر الكربوهيدرات من العناصر الغذائية الرئيسية في النظام الغذائي، حيث توفر المصدر الرئيسي للطاقة للجسم إلى جانب العديد من الفيتامينات والمعادن والألياف الأخرى. من المهم أن يتم تضمين الكربوهيدرات في وجباتنا الغذائية لهذا السبب، على الرغم من أن جميع الكربوهيدرات تزيد من مستويات الجلوكوز في الدم، إلا أنه من السكريات البسيطة التي نوصي بتجنبها في سكر الحمل. وبالنسبة لجميع الكربوهيدرات الأخرى، من المهم ببساطة أن تكون على دراية بمكان وجودها في النظام الغذائي، وعدم تناول الكثير منها في وقت واحد. كثرة الكربوهيدرات دفعة واحدة تزيد من مستوى الجلوكوز أكثر من الكميات الصغيرة المنتشرة على مدار اليوم. يمكن أن يساعد توزيع كمية الكربوهيدرات التي نتناولها على مدار اليوم في الحفاظ على استقرار مستويات الجلوكوز في الدم، فضلا عن توفير إمدادات ثابتة من الطاقة. الشريحة رقم 18: ما هي كمية الكربوهيدرات التي يجب أن أتناولها؟ شريحة رقم 19: إذا كنت تأكل بين الوجبات فإننا ننصح بالحفاظ على 10 جرام كحد أقصى من الكربوهيدرات. ستجد اقتراحات لكل من الوجبات الخفيفة التي تحتوي على 10 جرام من الكربوهيدرات والوجبات الخفيفة الخالية من الكربوهيدرات في الفيديو رقم 3. يمكنك أيضا التحقق من محتوى الكربوهيدرات في الأطعمة والمشروبات على ملصقات الطعام لمعرفة ما إذا كان هناك شيء مناسب لوجبة خفيفة بين الوجبات. يمكنك إلقاء نظرة على رقم إجمالي الكربوهيدرات بدلا من رقم السكريات على الملصق. في هذا المثال الخاص برقائق البطاطس، يخبرنا الملصق أن هناك 7.5 جرام من الكربوهيدرات في كل علبة. نظرا لأن هذا أقل من 10 جرام من الكربوهيدرات، فإننا نعلم أنه يمكننا الحصول على علبة واحدة من هذه البطاطس لوجبتنا الخفيفة بين الوجبات. الشريحة رقم 20: لا يوجد عدد محدد من جرامات الكربوهيدرات في الوجبات، ولكن كدليل يمكنك الرجوع إلى الرسم البياني للأجزاء اليدوية في الفيديو رقم 3، والذي يوضح كيف يمكنك تقدير حجم الجزء الموصى به بيدك. يعد التفكير في نتائجك طريقة أخرى لمعرفة أحجام الأجزاء المناسبة لك من الكربوهيدرات. يصف الفيديو رقم 3 كيف يمكنك الاحتفاظ بمذكرات الطعام والمزاج وجلوكوز الدم، والتي يمكن أن تكون مفيدة في تحديد ما إذا كانت هناك اتجاهات في مستويات الجلوكوز في الدم مع وجبات معينة. ليس عليك تناول الكربوهيدرات في كل وجبة، ولكن يوصى بتناولها في معظم الأوقات. من المهم أيضا ألا تقلل كثيرا من تناول الكربوهيدرات إذا كنت تقيد الكربوهيدرات بشكل كبير، أو تتجنبها تماما من أجل تلبية أهداف الجلوكوز في الدم. فقد يشير ذلك إلى ضرورة تناول الدواء أو تغيير الدواء. يمكن أن يساعد بدء الدواء أو تغييره في التحكم في مستويات الجلوكوز في الدم، مع ضمان استمرار قدرتك على تناول كميات كافية من الكربوهيدرات. الشريحة رقم 21: ما هو الاقتران؟ هل ستساعدني في التحكم في جلوكوز الدم؟ الشريحة رقم 22: الاقتران مصطلح يستخدم للإشارة إلى تناول الأطعمة التي تحتوي على نسبة عالية من الدهون مع الكربوهيدرات. تعمل الدهون على إبطاء عملية الهضم، لذلك فإن منطق الاقتران هو أن تناول الدهون مع الكربوهيدرات سيبطئ من سرعة هضمها ويبطئ من سرعة ارتفاع مستويات الجلوكوز في الدم. الاقتران ليس شيئا نوصي به على وجه التحديد، ولكن شيء قد نفعله بالفعل إلى حد ما باتباع نصائح الأكل الصحي في الفيديو رقم 2 والفيديو رقم 3. سترى فائدة وجود مزيج من مجموعات الطعام في وجبات الطعام وعلى مدار اليوم، والتي ستختلط بشكل طبيعي في بعض مصادر الدهون والبروتينات، وكلاهما يمكن أن يبطئ تقليل سرعة امتصاص الكربوهيدرات. الجدير بالذكر أن بعض الأشخاص ينصحون باختيار المنتجات عالية الدهون لإبطاء عملية الهضم، لكننا لا ننصح بذلك. يمكن الحصول على كمية كافية من الدهون باتباع النصائح الواردة في مقاطع الفيديو السابقة.
حيث نوصي ونقدم اقتراحات حول كيفية تقليل الدهون المشبعة واختيار المزيد من الدهون غير المشبعة من أجل الفوائد الصحية الشاملة. الشريحة رقم 23: إذا شعرت بالجوع بعد الوجبة، فهل يجب أن أنتظر ساعتين على الأقل قبل أن أتناول شيئا؟ الشريحة رقم 24: إذا كنت تأكل بين الوجبات، فإننا ننصح بالحفاظ على 10 جرام كحد أقصى من الكربوهيدرات إذا كنت تأكل قبل أن تنتهي من الفحص لمدة ساعتين بعد الوجبة. فمن الأفضل تجنب الأطعمة التي تحتوي على الكربوهيدرات إلا ما بعد الاختبار. ومع ذلك يمكنك دائما تناول وجبات خفيفة خالية من الكربوهيدرات قبل الاختبار. بدلا من ذلك، لأنها لن تؤثر على نتيجة الجليكوز في الدم، ستجد اقتراحات لكل من الوجبات الخفيفة التي تحتوي على 10 جرام من الكربوهيدرات والوجبات الخفيفة الخالية من الكربوهيدرات في الفيديو رقم 3. الشريحة رقم 25: ماذا أفعل إذا كان مستوى الجلوكوز في الدم بعد ساعتين أعلى من الهدف؟ الشريحة رقم 26: قد تجد أنك قد أصبت الهدف بعد بعض الوجبات، ولكن فوق الهدف مع وجبات أخرى. يمكن أن يشير هذا إلى أنه قد يكون هناك كمية مناسبة من الكربوهيدرات في بعض الوجبات، ولكن هناك الكثير من الكربوهيدرات في وجبات أخرى. فكر في الوجبات التي تجعلك تتجاوز الهدف، وفكر فيما إذا كنت قادرا على تقليل حجم جزء الكربوهيدرات في تلك الوجبة. قد يكون من المفيد الاحتفاظ بمذكرات الطعام والحالة المزاجية وجلوكوز الدم، كما هو مذكور في الفيديو رقم 3. القليل من المعكرونة أو الأرز القليل مع المعكرونة قد يصنع الفارق. يمكنك الرجوع إلى مخطط أجزاء اليد في الفيديو رقم 3، والذي يرشدك إلى الكمية الموصى بها من الكربوهيدرات في الوجبة. الشريحة رقم 27: مستويات الجلوكوز في الدم أثناء الصيام أعلى من الهدف، لكنني في المستوى المستهدف بعد ساعتين من تناول الوجبة المسائية في الليلة السابقة. كيف يمكن أن يكون هذا؟ الشريحة رقم 28: هناك عدة أسباب تجعل صيام مستويات الجلوكوز في الدم أعلى من الهدف. قد يكون الاحتفاظ بدفتر يوميات الطعام والمزاج وجلوكوز الدم مفيدا لهذا السبب، ويتم توفير تفاصيل عن ذلك في الفيديو رقم 3. فيما يلي بعض النقاط التي تستحق الدراسة لمساعدتك في معرفة السبب المحتمل. هل تتناول أي شيء تأكله أو تشربه بين عشية وضحاها، مثل وجبة خفيفة تحتوي على الكربوهيدرات أو كوب من الحليب، مما قد يؤدي إلى زيادة نسبة مستوى الجلوكوز في الدم؟ إذا كان الأمر كذلك، فحاول اختيار خيارات خالية من الكربوهيدرات مثل البروتين أو الخضار أو الماء بدلاً عن ذلك. الشريحة رقم 29: هل تتناول أي أطعمة أو مشروبات كربوهيدراتية قبل النوم؟ حتى لو كان مستوى الجلوكوز في الدم لديك في المستوى المستهدف بعد تناول الوجبة المسائية، فإن تناول الكربوهيدرات الإضافية بعد هذا الوقت يمكن أن يزيد من مستويات الجلوكوز في الدم قبل النوم دون أن تكون على علم، ويرفع مستوى الجلوكوز في الدم أثناء الصيام في صباح اليوم التالي. قد يساعد تقليل كمية الكربوهيدرات التي تتناولها قبل النوم. مهما كان اختيارك لتناول وجبة خفيفة، ينصح بالحفاظ على إجمالي الكربوهيدرات عند حوالي 10 جرام. يمكن أن تشمل بعض خيارات الوجبة الخفيفة المناسبة، مثل 2 مقرمشات كريمية مع زبدة مع الجبن والطماطم، شريحة صغيرة رقيقة من الخبز المحمص بجبن كريمي قليل الدسم، بعض أعواد الخضار مع الحمص، الهلام الخالي من السكر، وعاء صغير 125 مل من زبادي فواكه الدايت، جزء من الفاكهة أو حتى قطعة من الفاكهة، عشة لحم الخنزير والفطر مع أو بدون شريحة صغيرة من الخبز المحمص. يتم عرض أفكار أخرى للوجبات الخفيفة أيضا في الفيديو رقم 3. الشريحة رقم 30:
هل يمكن أن تكون هناك حاجة إلى دواء أو تغيير في أدويتك حتى في حالة عدم توازن الطعام؟ يستمر الجسم في إنتاج بعض الأنسولين الذي يحافظ على استقرار مستويات الجلوكوز في الدم. إذا لم تكن تتناول أي كربوهيدرات منذ وجبتك المسائية في الليلة السابقة، فمن المحتمل ألا يكون نظامك الغذائي هو السبب في ارتفاع مستوى الجلوكوز، وقد يكون أن الأنسولين في جسمك يكافح للسيطرة على مستويات الجلوكوز في الدم كما كان يفعل سابقا، لذلك قد تكون هناك حاجة إلى الأدوية أو تغيير الدواء. للمساعدة تحدث مع ممرضة السكري الخاصة بك، ستناقش هذا الأمر معك إذا اعتقدت أنه مطلوب. الشريحة رقم 31. أنا أتناول نفس الشيء الآن كما كنت أفعل قبل بضعة أسابيع، لكن قراءات جلوكوز الدم بعد الوجبات أصبحت الآن أعلى مما كانت عليه من قبل. لماذا حدث هذا وماذا أفعل؟ الشريحة رقم 32. مع تقدم حالات الحمل من الطبيعي جدا أن تصبح أقل حساسية للأنسولين في الجسم، مما يعني أنه يعمل بشكل أقل جودة مما كان عليه في وقت سابق من الحمل. يمكن ملاحظة ذلك مع زيادة مستويات الجلوكوز في الدم لديك، حتى لو لم يكن هناك تغيير فيما كنت تأكله. إذا كنت تعتقد أنه يمكنك تقليل حجم حصتك من الكربوهيدرات، يمكنك تجربة ذلك ومعرفة ما إذا كان هذا مفيدا. يمكنك الرجوع إلى مخطط أجزاء اليد في الفيديو رقم 3، والذي يرشدك إلى الكمية الموصى بها من الكربوهيدرات في الوجبة. الشريحة رقم 33. ماذا عن الفرص الخاصة؟ الشريحة رقم 34. للحفاظ على صحتك أنت وطفلك قدر الإمكان أثناء الحمل، من المهم الحفاظ على مستويات الجلوكوز في الدم ضمن النطاق المستهدف، ومع ذلك من المهم أيضا أن تظل قادرا على المشاركة والاستمتاع بالاحتفالات. على سبيل المثال، إذا اقترب عيد ميلادك أو كنت تحضر حفل زفاف، فيرجى السماح لنفسك ببعض الطعام من البوفيه وقطعة من الكعكة كاقتراح. يمكنك محاولة تجنب تناول الكثير من الأطعمة الكربوهيدراتية من البوفيه دفعة واحدة، وتناول قطعة صغيرة من الكعكة للحد من التأثير على مستوى الجلوكوز في الدم. يمكنك أن تتوقع أن تكون مستويات الجلوكوز في الدم لديك أعلى من الهدف في المرة التالية التي تقوم فيها بالفحص، ولكن على الأقل ستعرف سبب ذلك. أهم شيء هو الاستمتاع بنفسك ثم العودة إلى المسار الصحيح بعد ذلك للحفاظ على بقية قراءتك حيث تريدها. الشريحة رقم 35. إليك بعض الروابط التي نأمل أن تجدها مفيدة للوصول إلى مزيد من المعلومات. الشريحة رقم 36. إليك بعض الروابط التي نأمل أن تجدها مفيدة للوصول إلى مزيد من المعلومات. الشريحة رقم 37. إليك بعض الروابط التي نأمل أن تجدها مفيدة للوصول إلى مزيد من المعلومات. الشريحة رقم 38. هذه هي تفاصيل الاتصال عبر البريد الإلكتروني لأخصائي التغذية لمرضى السكري. يمكنك الاتصال بنا إذا كنت بحاجة إلى أي دعم غذائي إضافي لمساعدتك في إدارة مرض السكري أثناء الحمل. الرجاء استخدام تفاصيل الاتصال الخاصة بمستشفى الولادة الذي تحضره. الشريحة رقم 39. لقد وصلنا الآن إلى نهاية الفيديو 5 ونهاية مقاطع الفيديو الأكل الصحي مع سكر الحمل. تم إنتاج هذه بواسطة أخصائيين تغذية مسجلين لدى NHS غلاسكو الكبرى وكلايد الخاصة بخدمة مرض السكري. نرحب بمشاهدة مقاطع الفيديو هذه عدة مرات كما يحلو لك. نأمل أن تكون قد وجدت المعلومات مفيدة، ونتمنى لك حملا سعيدا وصحيا.